السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي قناه ام صفا. الدرس ديال اليوم ان شاء الله هو كيفاش غنبداو الكوزه. كيف ما شفتوا في الدرس السابق ديال هذا الخدمه هذه وريتكم الطريقه كيفاش تحلوا هذا النص هو. دابا نوريكم ان شاء الله الطريقه كيفاش غتخدموا وغتبداو الكوزه. نبداو على بركه الله. نضربوا في هذه الغريزه، هذه البليصه ها هي، نثبتوا الخيط ديالنا، ونجيو للجهه المقابله ديالها ونضربوا في هذه الغريزه ها هي كما كتشوفوا. ندير واحد الخويط بحال هكايا، غنعمر عليه جوج الغرزات حيت انا غندير الملاقيه ديالي فيها جوج ديال الغرزات. نتوما تقدروا ديروا غرزه وحده اولا، المهم على حسب الملاقيه اللي بغيتو تهبطوا بها الجلابيه ديالكم. ها هي الغرزه الاولى، ها هي الغرزه الثانيه. دابا شنو غنديروا؟ غنضربوا في الثوب ولكن غنبعدوا شويه حيت غنبقى نزيدوا في الغراز. ها هي نضربها. هانتوما شفتوا هذا الخويط اللي عندنا هنا غنعمروا فيه واحد الغريزه، ها هو غنعمروا فيه غريزه، ها هو نضربوا هاد الغريزه اللي عندنا هنايا، نضربوا هاد الغريزه اللي عندنا هنايا. دابا غنضربوا في الجهه المقابله نفس الشيء، غنزيدو حتى هو في الغريزه. يعني دابا حنا طالعين حنا كنزيدو في الغراز، ها هو غنزيدو غريزه وكيف ما كتشوفوا. نضربوا هاد الغريزات عندنا هادي. دابا انا الكوزه ديالي غنبداها بخمسه ديال الغريزات حيت غنخلي جوج من هنا وجوج من هنا، ونبدا الغرزه الكوزه في الوسط. نفس الطريقه غنضرب في واحد البلاصه بعيده شويه، ها هي كيف ما كتلاحظوا. وغنزيد غرزه في هذا الخويط هنا. ها هو دابا لاحظوا مزيان شنو غندير. دابا انا تكونوا ندير خمسه الغراز، انا ضربت الغرزه الاولى، غنضرب الغرزه الثانيه ها هي. دابا غنبدا نحل في العيون ديال الكوزه، غنقز هاد الغريزه اللي عندي هنا وغنضرب هنايا. دابا حليت عوينه ديال الكوزه، ها هي كيف ما كتلاحظوا. دابا نفس الشيء غنكمل هاد الغريزه اللي عندي هنايا، وغنضرب في الثوب وغنزيد غريزه، ها هي كيف ما كتلاحظوا. ونضرب هاد الغريزات عادي هادي. دابا شنو غندير؟ هاد الخويط هذا اللي حليت به العوينه غنضرب فيه جوج ديال الغرزات. علاش جوج ديال الغرزات؟ باش نعوضوا الغريزه اللي نقزنا. ها هي الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، ها هي العوينه بدات كتبان كيف ما كتلاحظوا. صافي دابا نمشي فهاد جوج غريزات عادي. نتمنى الخدمه تكون واضحه حيت اللون مغلوق شي شويه. دابا غنضربوا في الثوب ونزيدوا غريزه عاوتاني. دابا نفس الشيء، الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه. دائما كنضربوا جوج غريزات كنحلوا عوينه، كنقزوا هاد الغريزه ها هي وكنضربوا في هاد الغريزه باش نحلوا العين الثانيه ديال الكوزه. نفس الشيء من هاد الجهه، كنقزوا هاد الغريزه وكنضربوا هاد الغريزه هنايا، كنضربوا هاد الغريزه اللي عندنا هنايا، ها هي كنضربوا في الثوب كنزيدوا غريزه هنايا وكنضربوا هاد الغريزه الثانيه. دابا شنو كنديروا نفس الطريقه. هاد الغريزات هادو اللي نقزناهم غنعمروا في الخويط جوج د الغرزات، الغرزه الاولى، غرزه الثانيه، الخيط الثاني نفس الشيء، الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه. صافي نضرب هاد جوج غريزات اللي عندي هنايا، الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، تنضربوا في الثوب كنزيدوا غريزه، ها هي كنضربوا الغرزه الثانيه. دائما جوج غريزات كنبداو نحلوا في العوين. دابا نقزوا هاد الغرزه
وغنضربو في هاد الغرزه. ها هي عندنا هنايا. دابا كنضربو هاد الغرز الوسطانيين حيت ما غادي نحلو كوزه، يعني الوسط ديالها غيكون مسدود. ها هما كما كتلاحظوا. دابا كنقزو هاد الغريزه اللي عندي هنا وكنضرب في هاد الغرزه. كنضرب هاد الغرزه اللي بقات لي هنايا، ها هي كنضربو في الثوب. كنزيدو غريزه في هاد الخويط. دابا حنا طالعين حنا كنزيدو في الغرز من هاد الجهه ومن هاد الجهه. دابا هاد الخويط غنضرب فيه جوج الغرزات، هي الاولى الثانيه. صافي كنمشي في هاد الغريزات عادي. دابا هاد الخويط نفس الشيء غنضرب فيه جوج ديال الغرزات باش نعوضو الغريزه اللي نقزنا لتحت. هانتوما شفتوا الخدمه غتكون بدات كتبان لكم. ها هي العوينه الاولى الثانيه الثالثه. دابا نبقاو حنا طالعين حنا كنحلو في العوينات حتى نوصلوا نصف كوزه ديالنا. ها هي حلينا 3 د العوينات. غنكملوا نضربوا ضربه في الثوب وغنزيدوا غريزه في هذا الخويط. ها هو نضربوا الغرزه الثانيه. دابا شنو غنديروا؟ غنقزوا غريزه وغنضربوا هاد الغريزه. ها هي دابا نخدموا هاد الغريزات الوسطانيين عادي. ها هما هاد الوسط ديال الكوزه غيجي عامر. دابا نقزوا غريزه وغنضربوا في الغريزه الثانيه. نضربوا الغريزه الاخرى اللي بقات عندنا هنا. ها هي نضربوا في الثوب. نزيدوا غرزه. ها هي الغرزه الثانيه. الخويط ها هو ديال العوينه نضربوا فوق منه جوج ديال الغرزات. الغرزه الاولى الغرزه الثانيه. دابا غنمشيو في هاد الغرزه عادي. هذه هي القاعده ديال خدمه الكوزه. يعني في الاول كنبقاو كنزيدو في الغراز وكنحلو في العوينات. فاش كنكونوا راجعين تنعمروا دوك العوينات اللي حلينا. يعني كل خيط كنضربوا فوق منه جوج ديال الغرزات بحال هذا. ها هو الغرزه الاولى الغرزه الثانيه. يعني كنعوضوا ديك العوينه اللي كنا نقزنا حنا غاديين. كنضربوا الغريز ديالنا عادي. الغريزه الثانيه كنضربوا في الثوب. نضربوا. ها هي نزيدوا غريزه نضربوا الغرزه الثانيه. كنقزوا غريزه وكنضربوا في الغرزه الاخرى. ها هي صافي تنمشيو في هاد الغريزات عادي. هما نشوف هاد الغريزات عادي. صافي دابا عاوتاني كنقزوا غريزه كنضربوا في الغرزه الثانيه. ها هي كنضربوا الغريزه اللي عندنا هنايا كنضربوا ضربه في الثوب. كنزيدوا غريزه الغرزه الثانيه. كنعمروا هاد العوينه هادي بجوج الغرزات. الغرزه الاولى الغرزه الثانيه. تنخدموا الغريزات الوسطانيين. ها هما. دابا غتكون الخدمه بقات كتبان ليكم رغم ان اللون مغلوق، ولكن الخدمه راه واضحه. يعني الكوزه غير كتبداو تحلوا العوينات كتبدا تبان. كتفوتوا الغرزات صافي كتبقى باين الكوزه بانها بدات كتطلع. هانتوما كيف ما كتشوفوا.
هي العوينه الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه. دابا انا وصلت 5 د العوينات، ومن هذا الدرس هذا انا محتاجه 8. اذا مازال لي 3 د العوينات باش غنكمل هاد في هادي. من بعد غنوريكم الطريقه كيفاش تقطع. دابا غنضربو ضربه في الثوب، ها هي، وغنزيدو غريزه، ها هي كما كتشوفوا. نضربو الغرزه الثانيه، ثم غنزيدو العوينه، ها هي. دابا انا تسالى لي الخيط، غنبدلو وغنرجع لكم باش نكملوا الطريقه ان شاء الله. بدلت الخيط ديالي ورجعت لكم بعد ما خدمت الغريزات اللي شفتو هنايا. دابا شنو غنديرو؟ غنديرو عوينه عاوتاني هنايا، غنقزو هاد الغريزه وكنضربو في هاد الغرزه الاخرى، ها هي. نضربو هاد الغريزه اللي بقات لنا هنايا كيف ما كتلاحظوا. هانتوما جوج ديال الغرزات، عاد الكوزه ديالي جايه في الوسط. دابا غنضربو ضربه في الثوب، ونزيدو غريزه، ها هي. صافي دابا غنرجعو في هاد الغرز هادي، ها هي. ها هي العوينه غنضربو فيها جوج ديال الغرزات، كما كتشوفوا. نتمنى الشرح يكون واضح، وما تنسوش تدعموني في القناه ديالي وجاي من الفيديو اللي عجبكم باش نعطيكم دائما الجديد. هانتوما كما كتلاحظوا كتبقاو تمشيو في هاد الغرز الوسطانيين هادي. دابا فاش كتوصلوا للعوينه كتضربوا فيها جوج ديال الغرزات، ها هي. غنضرب جوج الغرزات غنعمرهم في هاد الخويط هنايا. الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، هانتوما الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه. عندي دابا 6 ديال العوينات. نزيدو ضربه في الثوب، نزيدو في هاد الخويط هنا عندي غرزه، نزيد الغرزه الثانيه، نقزو غريزه ونضربو في هاد الغريزه اللي حداها باش نحلو عوينه اخرى. صافي تمشي عادي في هاد الغريز. هاهما دابا كنضربو هاد الغريزه اللي بقات لنا هنا، هي باش نحلو عوينه اخرى. هيا نقزو هاد الغريزه ونضربو الغريزه اللي حداها. هانتوما نصف الكوزه ديالي بقى تيبان، ها هو. نضربو هاد الغريزه اللي بقات لنا هنا. ما تنساوش الحساب، تبقاو دائما نتوما غاديين كتحسبوا الغراز، نتوما راجعين كتحسبوا الغراز باش ما تنساوش شي وحده. حتى نسيتو وحده ولا نسيتو شي غرزه يعني كلشي مشى. خصكم تحلوا حتى توصلوا للغرزه اللي نسيتو، حيت هادو هما قواعد الراندا، ميمكنش تنساي شي غرزه. ها هي الخويط غنعمرو فيه جوج الغرزات، بقى انا غنكمل
العوينه اللي بقات لي ديال نص الكوزه ديالي، وغنرجع لكم باش نوريكم الطريقه كيفاش نقطعو من الصدوق. انا رجعت لكم باش نوريكم الطريقه كيفاش من بعد ما ساليت نص الكوزه ديالي. ها هو متكون من 8 ديال العوينات وفيه 20 غرزه، يعني هنا عندي 20 ديال الغرزات. دابا نوريكم الطريقه كيفاش غنقطعو هاد نصف الطوق. غادي نزول هاد الخيوط اللي كتشوفوا عندي هنا وغنقلب الثوب. دابا نوريكم الطريقه كيفاش غنقطعو الثوب ديالنا. نبداو على بركه الله، نشدو الثوب ديالنا. ها هو كيف ما كتشوفوا هي الخدمه اللي خدمنا، ونقلبوه بهذه الطريقه. ها هو الثوب ديالنا قلبناه. دابا شنو غنديرو؟ زولنا الخيط اللي كنا منبلين به. دابا شنو غنديرو؟ غنقطعو الصدوق ديالنا بهذه الطريقه، يعني غنجيو لهنا نيشان لهاد البلاصه وغنقطعوها. ها هي بهذه الطريقه هذه كيف ما شفتوا. ها هي قطعناها. دابا شنو غنديرو؟ غنطوي الثوب ديالنا وغنكفوه. ها هو دابا غنبلو الثوب ديالنا مزيان بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا. ها هو حاولوا ديروا نفس المسافه. ها هي كما كتشوفوا انا نبلت الثوب. دابا شنو غنديروا؟ نفس هاد الخدمه غنديروها مع الجهه المقابله، يعني حتى هي غنقطعوا ليها الثوب. ها هي تنشدوا هاد الجهه هادي حتى هي. ها هي هادي هي الخدمه ديالنا كما كتشوفوا. تنشدوا المقص وكنقطعوا الخدمه ديالنا بنفس الطريقه. انا الدرس راه سبق ليا وحطيته، انا قلت لي ما نعاودو باش كلشي باش ان شاء الله اللي ما فهمتش شي حاجه في الدرس السابق تفهموها دابا. نفس الشيء حتى هو غنبلو الثوب ديالنا. ها هو هانتوما كيف ما كتشوفوا. دابا نقلبوا الثوب باش نحصلوا على هذه النتيجه. ها هي دابا انا غنثبت الثوب بالفنيت وغنرجع لكم باش نكملوا الخدمه ديالنا ان شاء الله. ثبت الثوب ديالي بالفنيت كما كتشوفوا. ها هو يعني جاي الثوب واقف مقاد باش ما تجينيش الخدمه عوجه. دابا غنبداو ان شاء الله نكملوا. هانتوما ها هي البلاصه فين حبسنا. دابا شنو غنديروا؟ غنضربوا في الثوب. دابا صافي سالينا، يعني ما نبقاوش نزيدوا الغراز، انما نبقاو نسدوا نصف كوزه ديالنا. نضربوا الغرزه الاولى اللي عندنا هنايا، نضربوا الغرزه الثانيه، نضربوا غرزه ثالثه. باش شنو غنديروا؟ غنحلوا عوينه، هاي نقزوا غريزه، نضربوا في الغرزه اللي حداها. صافي تنكملوا الغرز ديالنا عاديين. هانتوما كما كتشوفوا يعني الكوزه سهله، هي اسهل خدمه في الرانده.
خاصها شويه ديال التركيز وصافي. يعني ملي كنا طالعين في الاول كنا كنزيدو الغرز من جوج جهات، ولكن دابا لا، دابا مبقاوش نزيدو الغرز. دابا غنديرو عوينه. هانتوما كنجيو لهاد الغرزه الاخيره اللي قبل من هاد العوينه هادي وكنقزوها وكنضربو في هاد الغريزه اللي فوق من العوينه الاخرى باش هكذا كنسدو الكوزه ديالنا. يعني غتجينا عوينه قبل من ديك العوينه الاخرى. نكملو هاد الغريزات اللي عندنا هنايا. هما انا الخيط بغيت يتسالى لي وتعمدت انني نسالي الخيط قدامكم باش نوريكم الطريقه كيفاش غتدفنوه في الثوب. بزاف ديال الاخوات كيتسائلوا ملي تسالنا الخيط كيفاش غنديرو نبدلوه. هانتوما نوريكم الطريقه دابا كيفاش غتبدلوا الخيط. دابا هو الخيط ديالنا سالا لنا وحنا في هاد البلاصه هادي شنو غنديروا له؟ غنخشيوه في وسط من الثوب. هانتوما لاحظوا مزيان، ها هو الثوب ديالنا كيف ما كتلاحظوا، شفتوا نخشيوه في وسط منه. ها هو شفتوا انا دخلته هنا وخرجته من هاد الجهه. دابا شنو غندير؟ غنبقى نخدم عليه، ما بين كنوصل كنقطع هاد الخيط الزايد صافي. هذا هو كيعني انني دفنت الخيط. دابا غنديرو خيط جديد. ها هو شنو غنديرو؟ غنبداو من هاد البلاصه اللي سالينا منها من الثوب. يعني انا دفنت هذاك في الثوب، هذا غنضربو في الثوب فوق من الاخر. ها هو نضربو الغرزه ديالنا، ها هي حنا ثبتنا الخيط ديالنا في الثوب صافي. دابا غنخدمو عادي، نضربو الغرزه الاولى اللي عندنا هنا، ها هي. دابا غنحسب لكم الغرزات ديالنا ان شاء الله. وحده، جوج، ثلاثة. هاد العوينه غنضربو فيها جوج غرزات، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10. هذا هو نصف الكوزة. 11، 12، 13، 14، 15. ها هي العوينه غنضربو منها جوج غرزات. 16، 17، 18، 19، 20. ها هي عندنا 20 غرزه في هاد الخديمه ديالنا. ها هي كما كتشوفوا الخديمه بدات كتبان. حنا ولينا بقينا كنزدو في الكوزه. نكملوا نضربوا ضربه في الثوب. دابا ما بقاش نزيدوا الغرز سالينا. ها هي صافي تنضرب هاد الغريزات الاولين اللي عندي. دابا نبقاو زايدين وكنزيدوا الغرز من هاد الجهه كيتزادوا لنا غرز، من هاد الجهه كينقصوا. يعني بحال قبيله درت 3 وحليت عين، دابا غندير 4 الغرزات وغنحل عين. ها الاولى، الجوجه، الثالثه. هي ندير 4 الغرزات هنا. دابا غنحل عين. ها هي انا حليت عين. دابا نكمل هاد الغريزات وغنجي باش نوريكم بالطريقه كيفاش نحلو العين اللي من هاد الجهه. رجعت لكم بعد ما ضربت هاد الغريزات. دابا غنقزو هاد الغريزه اللي عندي هنا. ها هي الغريزه اللي قبل من
العوينه ها هي، وغنضربو هاد الغريزه اللي فوق من هاد العوينه ها هي. صافي دابا كنكملوا هاد الغريزه ديالنا عادي. يعني هادي القاعده ديال الكوزه، انك كتنق زاوينه باش كتحلي العيون ديال الكوزه. من بعد فاش كتكوني راجعه كتضربي من فوق من خيط ديال العوينه، كتضربي جوج ديال الغرزات. ضربه في الثوب ها هي. دابا انا راجعه، انا غنضرب هاد الغريزات عادي. ملي غنوصل العوينه غنضرب فيها جوج ديال الغرزات ها هي. غرزه الاولى، غرزه الثانيه. هاد الدرس ان شاء الله خصو غير باش تفهموا الطريقه ديال الكوزه بالنسبه للمبتدئات اللي ما تعرفوش شنو هي الكوزه. الكوزه هي هادي، كتجي الرنده، كيجيو هاد العوينات هادو على شكل معين. هذه هي الكوزه. ان شاء الله الدرس اللي جاي غنوريكم الطريقه كيفاش غنزوقوها، الطريقه ديال التضرباطي واللي بريد. من احسن حاجه في الرنده هي الكوزه، كلك تزوقيها بالشكل اللي بغيتي. باش ما نطولش عليكم غادي نبقى نحل انا في العوينات حتى نقرب نسالي الكوزه ديالي ونرجع لكم باش نوريكم الشكل ديالها ملي غادي تقرب تسالى. دابا غندير 5 3 4 5 هما هادو. يعني كل مره تنزيدو وحده، عاد كنحلو عوينه ها هي. نقصو غريزه ونضربو الغرزه اللي حداها. صافي انا غنمشي نجي ونصاوب عوينات وغنرجع لكم بالشكل النهائي. رجعت لكم هانتوما. انا ضربت هاد الغريزه هادي كيف ما كتشوفوا. نصف الكوزه ديالي قربت نغلقها، 1 2 3 4 5. اذا بقات لي 3 العوينات وغنساليها. دابا غنقزو هاد الغريزه ونضربو في هاد الغريزه ها هي. نضربو هاد الغريزه الوسطانيه، جوج غريزات الوسطانيين عادي، اولى ثانيه. نقزو غريزه ونضربو في هاد الغريزه ها هي. ها هي صافي نضربو هاد الغرزه هادي. ها هما. بقاو دائما تحسبوا الغرز ديالكم باش ما تنساو حتى شي وحده. نضربو في الثوب ونرجعو. ها هما. يمكن لكم تكبروا الكوزه ديالكم كيف ما بغيتو او تصغروها. مثلا انا هذه عندي فيها 20، يمكن لكم تبقاو غاديين بالجوج. يمكن لكم ديروا 22 24 26 غرزه، اولا عاوتاني تنقصوا. يمكن لكم ديروا 18 الغرزه، 16 14 12. المهم الكوزه يمكن لكم تكبروها ولا تصغروها كيف ما بغيتو. حاولوا الخدمه ما تزيروهاش بزاف باش ما تجيكمش مكمشه، في نفس الوقت ما تخليوهاش مرخوفه باش ما تجيكمش مرخيه بزاف. هانتوما كما كتشوفوا الخدمه شاده راسها، في نفس الوقت واخا هي الخيط على 3 شعرات تتبان الخدمه ديالو رقيقه. نكمل هاد الغريزات ديالي ونرجع باش نوريكم الطريقه كيفاش غنسدو هاد الكوزه.
من هنايا. هما ضربت هاد الغريزات ديالي عادي. دابا غنوريكم الطريقه كيفاش نقلبوا نسدو هاد الكوزه. هانتوما انا ضربت في هاد الغريزه، ها هي. دابا غنقزو هاد الغريزه وغنضربو في هادي، وغنعاودو نقزو هادي وغنضربو في هادي. يعني دابا انا في هاد الغريزات ها هما هادو، يعني غتجي وحده غيجيو وحده بعضياتهم، غتفرقهم غير غريزه وحده. هانتوما نقز غريزه وغنضرب في الغريزه اللي حداها، نعاود نقز غريزه ونضرب في الغريزه اللي حداها. هانتوما كما كتشوفوا صافي. دابا تنمشي عادي في هاد الغراز حتى كنوصل هنا، وكنعاود نرجع في هاد الغراز عادي كما قلت لكم، جوج ضريبات في هاد العوينات هادو. من بعد ما نوصل غنوريكم الطريقه باش نخدموا هاد العوينه هذه اللي هي اخر عوينه في الكوزه ديالنا. هاد البلاصه ها هي هادي. دابا باش تعرفوا راسكم بانكم غاديين في الحساب نيشان، غادي تحسبوا تكون عندكم من هنا 9 ديال الغريزات. دابا انا ضربت من هنا 9 الغريزات، وغنقز هاد الغريزه اللي عندي الوسط وغنضرب في هاد الغريزه ها هي هادي، ها هي كيف ما كتشوفوا. صافي دابا غنضرب هاد الغرز عادي ونمشي فيهم كلهم وغنرجع ونوريكم الطريقه كيفاش غتبداو كوزه اخرى ان شاء الله. حنا دابا مشينا وجينا في هاد الغريزات ديالنا كيف ما شفتوا. دابا جيت باش نوريكم الطريقه كيفاش غنبداو كوزه اخرى. نفس الطريقه باش بدينا هادي غنبداو هادي. عندنا هاد العوينه هادي بمثابه هادي، ها هي. يعني هادي كنسدو بها كوزه وكنحلو بها كوزه اخرى، لان هاد العوينه كتكون مشتركه ما بين الكوزات بجوج. هانتوما دابا شنو، دابا درنا هاد الطريقه هادي، ها هي. دابا غنديرو هاد العوينات ها هما، غنجيو للغرزه اللي ما قبل الاخيره، ها هي كما كتشوفوا. هانتوما نضرب هادي اللي عندي هنا باش تبقى لي غريزه قبل من العوينه، غنقزوها. ها هي غنقزو هاد الغريزه وغنضربو في هاد الخويط اللي فوق من هاد الغريزه اللي فوق من العوينه بهاد الطريقه هادي. ها هي نفس الطريقه عاد من الجهه الاخرى كنقزو غريزه ونضربو هادي اللي حداها. هي دي الطريقه باش كنبداو كوزه اخرى سهله. يعني هذيك العوينه اللي كتسد لنا الكوزه الاولى كتكون مشتركه ما بين الكوزات بجوج، يعني كنسدو بها الكوزه الاولى وكنحلو بها الكوزه الثانيه. نمشيو نرجع في هاد الغريزات باش نوريكم الطريقه كيفاش غنكملو. ورجعت في هاد الغراز. دابا انا هنايا غنضرب هاد الغريزات اللي بقاو لي هنا باش نحل العوينه الثالثه ديال الكوزه. ها هي دابا شنو غنديرو، غنقزو هاد الغريزه ونضربو هاد الغريزه، ها هي دي ها هما. كنضربو هاد الغريزات الوسطانيين وحده جوج كيف ما عملنا في الكوزه الاولى غنعملو في الكوزه الثانيه. نقزو هاد الغريزه ونضربو في هادي صافي. كنمشيو ونجيو عادي في هاد العوينات هادو كنرجعو. مشيت ورجعت في هاد الغريزات كيف ما كتشوفوا. انا دابا واصله في هاد البلاصه، ها هي واصله هاد الغرزه اللي ما قبل هاد العوينه اللي خدمت سابقا. دابا غنقزو هاد الغريزه اللي عندي هنايا وغادي ندير غريزه في هاد العوينه، ها هي فوق منها. هانتوما كما كتلاحظوا. دابا انا غندير العوينه الرابعه، ها هي كما كتشوفوا. كنخدم هاد العوينات الوسطانيين عادي. من بعد فاش كنوصل هاد الخويط اللي فوق من العوينه الثانيه، ها هو ضربت فيه غريزه، كنقز هاد الغريزه اللي عندي هنا وكنضرب في هادي. يعني الطريقه باش خدمنا الكوزه الاولى كنخدموا بها الكوزه الثانيه، ما كتغير عندنا حتى شي حاجه. ها هي كنكمل هاد الغريزه اللي عندنا هنا كنضربو في الثوب وكنرجعو في هاد الغرزه عندنا عادي. هاد الخويط كنضربو فيه جوج ديال الغرزات والثاني حتى هو جوج ديال الغرزات، ونرجع لكم باش نكملو مع بعض. مشيت ورجعت في هاد الغرزات وخدمت هاد الجوج كما كتشوف باش ما نطولش عليكم.
وانتم كيف ما كتلاحظوا النصف الكوزه ديالي بقى تيبان. ها هو دابا درنا 1 2 3 4 5 6. دابا عندنا 6 ديال العوينات د الكوزه. دابا نكمل لكم الطريقه ان شاء الله. ها هي دابا انا وصل هنا نقز هاد الغريزه ونضرب في هاد الغريزه. ها هي نخدم هاد الغريزه الوسطانيين هادي صافي. من بعد ما كنخدموا هاد النصف الكوزه الاول صافي ديك الساعه كتبقى الخدمه سهله. كترجعوا الفيديو اللور كتشوفوا الطريقه كيفاش خدمت النصف الكوزه الثاني، كيفاش سديت الكوزه. بنفس الطريقه غتسدوا بها هاد الكوزه الثانيه وغتبداو عاوتاني وحده جديده حتى تكملوا الصدوق ديالكم كامل. ان شاء الله في الدرس المقبل غنوريكم الطريقه كيفاش غندرز هاد الكوزات اللي خدمت. نوريكم محطات ان شاء الله بالزيت وفي متناول المبتدئات ويفهموا ان شاء الله الطريقه. ما تنساوش اشتراك القناه وجيم الفيديو الى عجبكم. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو باش تعمل فائده مع الاصدقاء. بالنسبه للاخوات اللي كيسولوني على الضريس اللي كيكون في الجناب د الكوزه، انا ان شاء الله غنصوب لكم واحد الضريس اللي غنفهمكم فيه الطريقه كيفاش غديروا الضرس جنب الكوزه. دابا انا بقات لي هنا غير عوينه وحده، غنمشيو نرجع في هذا الغراز نوريكم العوينه اللي بقات لي التاليه. من بعدها وصافي غنبقى نسدو الكوزه. مشيت وجيت في الغريزات ديالي وزدت هاد العوينه. ها هي دابا ولا عندي 8 1 2 3 4 5 6 7 8. دابا انا كملت نصف الكوزه ديالي. غنزيد لكم غير هاد العوينه هادي باش نوريكم الطريقه كيفاش غتسدوا الكوزه. يعني هاد العوينه اللي غنزيد انا هي نفسها هذه. من بعد نتوما غترجعوا الفيديو وغتشوفوا الطريقه كيفاش كملت هاد نصف الكوزه اللي غلقت. من بعد ما توصلوا هاد الغريزه هذه هاد العوينه عفوا صافي كتحلوا كوزه اخرى. يعني الطريقه سهله كيف ما شفتوا في اول فيديو غديروا في التالي ديالو. الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، الغرزه الثالثه، هي دابا غنقصوا غريزه هنايا وغنقصوا غريزه وغنضربوا في الغريزه اللي حداها. نخدموا الغريزات الوسطانيين هذه هما. كنتمنى منكم كل الدعم حيت حنا بكم كنستمروا باش نعطيكم دائما الجديد ان شاء الله. نكونوا عند حسن ظنكم. صافي دابا غندير هاد الغريزه هذه اللي بقات لي في هاد الدرس. نتمنى الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. ها هي غنقزوا هاد الغريزه وغنضربوا في هاد الغريزه اللي عندنا هنا. ها هي نخدموا هاد 3 الغريزات اللي بقاو لنا. صافي كنرجعوا في الغريزات ديالنا عادي وكنضربوا العوينه اللي حدا هاد العوينه اللي خدمنا دابا. صافي الفيديو وصل للاخر ديالو. كنتمنى تدعموني في القناه وشكرا والى اللقاء.